اكو فد زاير. اي. ايراني. خوش. يقول اول مرة اروح للعراق. اول مرة يجي للعراق. قاصد الحسين سلام الله عليه. سلام الله على الحسين. فيقول نزلت بالبصرة. وخطار الحسين خطار. خطار الحسين. اي. حتى اوصل مشي لكربلاء. اوه من البصرة. من البصرة حتى يجي. زين. يقول في الطريق كله مواكب. نعم. على طول الطريق المواكب. يقول الى ان وصلت الى مشارف كربلاء. خوش. يقول الدنيا حارة هيك اجواء، الدنيا حارة. يقول فصار وقت الاذان الظهر، كنت انا خلنا اكل لي لقمة واصلي. يقول جيت لقيت موكب يوزع تمن وقيمه. خوش. يقول هم كضيت ماعوني وقفت وين الناس. حق. يقول اخذت ماعوني بس اريد له مكان في اقعد بيه ماكو. ماكو في. زيارة مليونيه. صح. وين اقعد؟ صدق ماكو. يقول اكو جدول مال النهر قعدت يمه. يقول جا واحد ضخم طويل وقف يمي، بس يقول وقف قريب علي. يقول وخرت منه تبعني. ها. يقول بس ما يحكي. ما يسولف. اي وخرت من المهم يقول خلصت اكلي. خوش. يقول من خلصت اكلي وخر من عندي. وقف يم غير واحد. قلت شنو هذا؟ فسالت ابو الموكب، قلت له ابو الموكب هذا زلمة شنو؟ شنو؟ قال له هذا زلمة فقير حال ما عنده. نعم. ويريد يخدم للحسين وما عنده يسوي اكل وهذا. فقرر يسوي في بجسمه للزوار. فعلى لسانه يقول سامع. الله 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 الله. سامع الله. بالتعز باشكال لكن ما سمعت بهاي. ايوه علي ما سامعين. سامع بالتعز باشكال لكن ما سمعت بهاي. لكن ما سمعت بهاي. ما عنده يعزب ضيف وقف فوق اللي يزور فياي. فياي. لو هيك العشق سامع الحسين. سامع سامع بالتعز باشكال لكن ما سمعت بهاي. الله ما عنده يعزب ضيف وقف فوق اللي يزور فياي. لو هيك العشق الحسين لو لحد يجي مشاي. الله. لو هيك العشق الحسين لو لحد لو لحد يجي مشاي. لو هيك اللي يخدم لو لا له. أيوة. هذا العشق ويا حسين يا هل قدر يوصل له. ما حد. التمد مفطح على الطول الهم صيت ما خله. اشتغل كبر الجسم الحسين. قام وعزب بظله للزاير ظل واقف خيمة. الله الله. اشتغل كبر الجسم الحسين. أي. قام وعزب بظله للزاير ظل واقف خيمة. لو هيك اللي يحب حسين لو لحد يجي يزوره. أي. لو هيك اللي يحب حسين لو لحد يجي يزوره. واقف خيمة على المشاي خاف يجيسه الحروره. اي. لو هيك اللي يحب حسين لو لحد يجي يزوره. واقف خيمة على المشاي خاف تجيسه الحروره. مو شرط اللي يعزب ضيف الا تفور الجدوره. مو شرط. مو شرط اللي يعزب ضيف لاقيني ولا الا تفور الجدوره. إيه؟ نوبات الملقى يسد عازة. إيه؟ فريت الدول والكون وشفت الكرم بس عندكم. يخاطب العراقيين. خوش حكي. فريت الدول والكون وشفت الكرم بس وشفت الكرم بس عندكم. وما مستغربان بهاي لان انتم الحسن جدكم. الله الله. فريت الدول والكون. الله الله. وشفت الكرم بس عندكم. وما مستغرب انا بهاي لان انت الحسن جدكم. واذا عدينا اللي يعزبون بس انتم ترى عندكم. وياكم ند ما خلينا. هو وياكم ند. وما خلينا وياكم ند. الله الله. اي ما يخلي ويانا. الله ابو احمد. الله يسلمك. موضوع غريب جدا. احسن.